السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ هانيين؟ اموركم هانيه؟ عواشر مبروكه، بصحة وسلامه كما سميتو ان شاء الله. غنبدا معكم واحد الدرس جديد. شحال هادي ما خصت لحت لكم دروس جديده، كنا مشغولين شوية بواحد ال cours privé لحتو لكم نيت في القناه، قلت لكم بعض اللقطات منه. نتمنى من الله يعجبكم داكشي كنقدمو لكم، وديروا لنا like الفيديو، بارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، وتشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد اللي كنقدمو ان شاء الله. غنبداو على بركة الله درس جديد. غنديرو جلابه مخزنيه البنيته صغيرة، غنوريكم العبارات ونتوكلوا على ان شاء الله. غنبداو على بركة الله. طوينا الثوب كيف كتشوفوا على جوج، انا ما كنفصلهاش على اربعة، كنفضل نفصلها هكا. شوف على جوج، نفصل ال devant وعاود نفصل الخلف بوحديتو. Alors عندنا الطول اللي غنبداو به، غناخدو الطول مترو و25، عندنا مترو و25 في الطول. غنزيدو 6 سنتيم ديال l'ourlet ديالنا. سطرو باش يبان لكم. Voilà c'est bon تيبان ها هو. كناخدو ال col بنيتها غير صغيرة، كناخدو لها 6 على 7، كنطراسي بحال هكا. كناخدو الكتاف عندنا 32، البنت تقريبا 14 عام، 12 عام، 14 عام. 32 زائد 1 سنتيم هي 33، ناخدوها بحال هكا. كنربطو ب6، كنسطرو. كنربطو من هنا من راسكم، نشوفو شحال عندها في الكم، عندها 22. كنديرو ماشي راسكم عفوا بالتركيز، 22. كنسطروها مستقيمة 22. كنجيو للعرض، العرض كنخدمو على الباصه، كنخدمو على الباصه. عندنا 44، عندنا في الباصه 22 زائد 2 سنتيم 24، غنخدمو على 24. نربطو على 24 سنتيم ديالها. كنجيو لهنا هادي مخداني ما عريتش بزاف، ما نديرهاش العريضة لان البنيته غير صغيرة وضعيفه. كنخدمو على الباصه، كنديروا لها القياس باش كتجي المخزانيه القياس ما عريضاش بزاف. اللي بغى العرض بزاف بطبيعة الحال راه كنزيدو حتى ل 10 سنتيم اللي بغى العرض بزاف. Alors كنلبسو هنا جهة الباصه نربطو 50 بالنسبة للبنيته، وكنجيو من هنا للكم بحال هكا. كنجي الباصه كنميلو جهة التركيز ديالنا ديال الكم اللي تراسينا. كنجيو من هنا كنخرجوا واحد 4 سنتيم في الجلايل بحال هكا. عندنا هنا الجلايل كنخرجوا واحد 4 سنتيم حتى 6 سنتيم وكنسطرو direct. بينا لكم. عندنا 7، 6 على 7. كناخدو les manches، الكتاف ديالنا، راس التركيز 22. من بعد كناخدو ال bassin زائد 2 هنا في العرض، كنخدمو عليه البياسه كامله. من بعد كنجيو من راس من التركيز ديالنا وكنهبطو مايلين بحال شكل فوقيه، بحال كي كنديرو الفوقيه. كنجيبوها direct لل bassin، من ال bassin كنهبطو direct، كنخرجوا 4 سنتيم في الجلايل وكنسطرو direct. هذه هي، هذا هو ال devant. غادي نقطعوه وندوز معكم نفصلوا الخلف، من بعد الكميمات والقبيب ان شاء الله. قطعنا دابا ال devant، غندوزو للخلف. قلبنا الثوب نحاولوا نحطو هاد الامام باش نفصلوا عليه الخلف بحال هكا. voilà، كنحاولوا نخرجوا هاد الحاشيه، هاد القنت فين كاين، هاد الحاشية ديالو نحاولوا نخرجوه. كنحطو pièce كيف كتشوفوا. حطينا دابا ال devant باش نفصلوا عليه الخلف. alors غنجيو لهنا جيت ال col، كنطلعوا ب2 سنتيم، 2 سنتيم في الكتاف، كنطلعوا 2 سنتيم، 2 سنتيم في الكتاف وكنسطروا ديما الفصاله. كان الطريقة ديالي كنوريكم، انا كنطلع ب2 سنتيم في الخلف على الامام باش ما كتجيناش الجلابه، ما ترجعش لينا الجلابه الخلف، باش ما تبداش ترجع لينا الجلابه الخلف ملي كنكونوا لابسينها تبدا ترجع لينا اللور. كنبداو كل شوية نردوها هكا للقدام، كنبداو نهبطوها هكا للقدام. بهذه الطريقة هذه الجلابه ما كتجيش لنا هذا المشكل، تيكونش عندنا هذا المشكل في الجلابه. دائما كنفصلوا الامام، من بعد كنزيدو 2 سنتيم في الكتاف في الخلف. صافي، هذه الطريقه، كنزيدو 2 سنتيم هي الاختلاف، والتقويره ديال الخلف بطبيعة الحال فيها 2 سنتيم. كنقطعو ونهبطو نفس القطعة ديال الامام ونرجعو معكم. الكريب دغيا تيزلق، طرف ليا زلق طاح. غنخرجو من الكمام ماشي مشكل، غنعاودو نحطو. صافي، ها هو خصني نقربو لكم باش تفهموا الطريقة اللي درنا، voilà باش تبان لكم. الكميمات ها هي 2 سنتيم طالعه تاع الظهر، طلع 2 سنتيم من هنا، 2 سنتيم من هنا، التقويره هادي. هذا هو الفرق بين. غندوزو ان شاء الله للكميمات. ناخذ الطول ديال الكميمات، عندنا 40 زائد 4 سنتيم ديال 44. كنسطروهم. طريقه الكم المخزاني كنهبطو ب4 سنتيم، 4 سنتيم كنسطروها بحال هكا. من بعد كناخدو العبر اللي عندنا في التركيز ديالنا اللي هو 22، نزيدو سنتيم، كنعبروها كتجي هكا، وكنسطرو من هاد القنت ديال 4 سنتيم من راس الكم 4 سنتيم اللي سطرنا، بحال الكم ديال الخراط تيجي هكا مايل. من بعد كناخدو راس الكم شحال بغينا فيه على حسب كل cliente شنو تتبغي، العرض اللي باغا. عندنا 14، نديرو 15 سنتيم، نديرو 15 سنتيم د الخياطة. من بعد كنسطرو بحال هكا من التركيز الراس ديالكم ونسطرو. الكميم ديالنا واجد، غنقطعو. ندوزو للقبيب. الكم ديالنا قطعناه، ندوزو للقبيب. القبيب غادي يكون غير صغير، بنيته كيف قلنا غير صغيرة. ناخذ في هاد الجهة نقطعوا القب ديالنا. ها هو صافي، ها هو القب ديالنا. كتسالينا البياسه ديالنا، جلابه مخزنيه طي صغيرة، بنيته 14 عام 12 عام. نتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساوناش من les likes وال partage ديال الفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم ان شاء الله كل جديد ان شاء الله. وان شاء الله راه ما بقيتش نتعطل عليكم، غندير لكم دروس ان شاء الله هاد الايام، غنلوح لكم دروس جديدة ان شاء الله. يلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.